دابا جو كخوا مزيانة الإخوان. دونك نبداو على بركة الله. دونك السلام عليكم، كي دايرين؟ جيسبر أنكم مزيانين. دونك مرحبا بكم في هاد الحصة الثالثة من لا فورماسيون إيتود إي انستالاسيون ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. كنبان بحال شي دراكولا ديال لي سيستيم فوتوفولتايك. اليوم غنكملو هاديك لابارتي. دونك اليوم غنبداو هاديك لابارتي ديال لي سيستيم فوتوفولتايك ونكملو هاديك لابارتي ديال لانكلينيزون. دونك نديرو ان رابيل ديال هداك الشيء ديال البارح. دونك شنو شفنا اون بارتي على ليتود ديال لو جيزمون سولير، وهضرنا على لي في ديال لورينتاسيون. ملي كنبدلو لورينتاسيون قلنا لورينتاسيون اوبتيمال هي لو سود، ولكن يمكن نبدلوها إلا عندنا ان بروبليم ان اوبستاكل، ان بروبليم دومبراج في لو سود، يمكن نبدلوها ليست ولا لويست، وكتمشي لنا تقريبا 10% من لا برودكسيون.
واليوم غنشوفوا لي في ديال l'inclinaison. Alors, donc, قلنا أن le trajectoire du soleil عنده جوج لي بارامتر باش الشمس كتحرك بجوج ديال لي زونغ. هضرنا على لازيموت، وهضرنا على aussi على la hauteur. قلنا لازيموت عندها علاقة بلور دو لا جورني. L'heure de la journée, c'est l'orientation. Donc, il a quand le sud, c'est l'azimut égal à 0. Il a quand l'est, et surtout le printemps, l'azimut également 90 ou 90, il a quand l'ouest. D'accord? D'abord, on a là l'orientation, l'inclinaison, pardon. L'inclinaison en chinois. Donc, puisque le trajectoire du soleil il est variable, et la hauteur, donc on a la hauteur maximale كتكون عندنا في le 21 juin النهار الكبير. باش كيقول لكم شي واحد النهار الكبير هذا هو le 21 juin، هو اطول نهار في العام. donc la hauteur maximale du soleil et la hauteur minimale هي le 21 décembre. d'accord. Alors donc l'objectif une installation, c'est de capter le maximum de rayonnement. Ça veut dire c'est d'avoir un rayonnement perpendiculaire. d'accord. في هاد لي 3 بوزيسيون خص يكون عندنا ديما الرayonnement perpendiculaire سورتو لو rayonnement direct باش تكون عندنا الماكسيموم بيان سور ديال لا برودكسيون او نيفو ديال لو شون فوتوفولتايك ديالنا. داك بويسك هاد لا هوتور هي هاد لونغل il est variable, donc l'inclinaison تاعها elle est variable. donc il a un système avec suiveur. هنا ما كنهضروش باقي on s'intéresse pas vraiment لهاد الشيء ديال l'inclinaison l'orientation puisque le système ديالنا كيتبع الشمس. donc ما غاديش يكون عندنا مشكل. ولكن الا كان عندنا une installation fixe هنا خصنا نعرفوا l'inclinaison exact اللي خصنا نديرو النيفو ديال l'installation ديالنا. Alors, donc, شنو هي l'inclinaison؟ إلا قلنا أن واحد l'installation اللي غتخدم على العام كامل installation fixe. شنو هي l'orientation اللي غادي تكون مزيانة pour un système photovoltaïque في المغرب bien sûr. donc شنو بان لكم شنو هي l'inclinaison اللي مزيانة؟ bien sûr الإخوان ما تنساوش أنكم تبارطاجيو باش يستافدوا الناس اخرين. الى عندكم دي زامي اللي انتريسي لو دومين ديال لو فوتوفولتايك ولا لي زينيرجي رونوفلابل اون جينيرال بارطاجيو معاهم ولا انفيتيهم باش يستافدوا معنا باش يكثروا عندي حتى انا لي فيو باش نفرح باش غدا الصباح نفيق عاوتاني نفكر باش ندير شي لايف اخر. Alors, donc, la question شنو هي شنو هي l'inclinaison optimale pour une installation photovoltaïque في المغرب؟ وشي مجتهد عطينا شي سؤال على هاد لا كيستيون. قلنا
هضرنا على لورينتاسيون، قلنا لورينتاسيون لي اوبتيمال هي لو سود، ودابا كنهضروا على لانكلينيزون. دونك شنو هي لانكلينيزون لي اوبتيمال وعلاش؟ لو بلوز امبورطون هو علاش. سي ابراهيم قال لك 33. علاش اخويا 33؟ سي ايوب قال لك 30. حاول الاخوان تعطوني شي جمله مفيده. الوغ دونك 30 selon l'altitude de site. بالنسبه لا لاتيتود دو سيت بالنسبه لمحمد العمراوي. d'accord. alors exactement هما لي دو ريبونس صحاح، ولكن سكي اكزاكت هو il dépend de la latitude de l'île. يعني خطوط العرض ديال هذيك البلاصه هي اللي كناخذوا ديما. دونك l'inclinaison اللي اوبتيمال هي égal à la latitude du lieu. يعني خط العرض. bien sûr في المغرب ولا لا ريغل كتقول لك plus ou moins 5 degrés ديال la latitude du lieu. plus ou moins ناقص ولا زائد 5 ديال الدرجات ديال لا لاتيتود ديال هذيك البلاصه. داكوغ. و بيان سور يمكن نبدلوها على حساب واحد البارامتر اللي كيتسمى لا فريكونس دوتيليزاسيون. دونك هاد لا فريكونس دوتيليزاسيون شنو هي؟ هي امتى كنحتاجو الانرجي. مثلا الا درتو مثلا خديتها ايكال لاتيتود دو ليو، يعني بحال الا درتو لوبتيميزاسيون في هاد لا بارتي، يعني في لو طون و لو برانطون. داكوغ. ولكن الا عندنا واحد لو كليون اللي كيحتاج مثلا بلوس دانرجي، واحد الدار مثلا واحد البلاصه كنمشيو ليها غير في ليفر، دونك لا فريكونس دوتيليزاسيون ديالها هي ليفر، يعني كنحتاجو اكثر في ليفر. دونك يمكن ناخدو ليفر. دونك غنكونوا في هاد لا بارتي، يعني الا كانت الشمس هنا، دونك خص باش ما كانت هاد لونغل كبيره، باش ما كان لو رايونمون بيربونديكولير في ليفر في هاد لا بارتي. داكوغ. مي اون جينيرال ما كنفوتوش 60 دغري. يعني الا عندك اون انستالاسيون بور لو شوفاج، يعني ديال لو لوكو، يعني كتسخن شي دار، فوقتاش غتحتاج الانرجي؟ غتحتاجها غير في ليفر. دونك في هذه الحاله يمكن تاخذ 60. ولكن الا عندك واحد الانستالاسيون اللي كتحتاج الماء، ماشي الماء اللي كتحتاج مثلا هنا سي ليفر. داكوغ. ولكن الا عندك واحد الانستالاسيون اللي كتحتاج مثلا الانرجي ديالك بزاف في الصيف، يعني لاوتور غادي تكون ديال الشمس كتكون كبيره. دونك الا كانت الشمس الفوق، دونك لي بانو خصهم يكونوا لانكلينيزون ديالهم تكون صغيره، وكنديروا اون جينيرال 10. علاش ما كنديروش زيرو؟ pour éviter le problème ديال الديبو ديال لا بوسيير au niveau ديال لانستالاسيون ديالنا. داكوغ. يعني ولا عندنا عاوتاني واحد لانستالاسيون اللي كتخدم في الصيف، ولكن كنحتاجو لانرجي كثر في ليفر، بحال لي شوفو سولير. دونك هما كيخدموا بزاف في ليفر، ولكن كوميم كنحتاجو حتى الماء السخون يكون عندنا في الصيف. داكوغ. داكشي علاش كنديرو اون اوبتيميزاسيون، واحد لانكلينيزون اللي كتكون اوبتيميزي بارابور ا ليفر، وكتكون خدامه حتى في ليتي. داكشي علاش لي شوفو سولير كنلقاو لانكلينيزون ديالهم في لي زونفيرون ديال 45 اون جينيرال بور لي شوفو سولير. La même chose pour le pompage solaire. يمكن نديرو une optimisation par rapport à l'IT، حيت الماء السخون غالبا غادي نحتاجوه. لو بومباج يعني غادي نحتاجو نسقيو بزاف هو في الصيف. دونك انا غنحتاجو نسقيو بزاف في الصيف. دونك في هاد لو كا يمكن نديرو une inclinaison ديال 20.
باش في الصيف تعطينا أكثر، ولكن في ليفير كوميم كتعطينا واحد لو بورسونتاج ديال لينيرجي اللي ما كيكونش ضعيف بارابور إلا درتي واحد لانكلينيزون ديال 10 ولا ديال 10 ولا ديال 15 دوغري. دونك لانكلينيزون لي اوبتيمال هي كما قلنا هي ايكال على لاتيتود دو ليو، يعني خط العرض ديال هذيك البلاصه، ويمكن تبدلها على حساب واحد البارامتر اللي سميناه لا فريكونس دوتيليزاسيون. دونك الى عندكم شي سؤال قبل ما نساليو هاد لابارتي ديال لانكلينيزون و لورينتاسيون مرحبا. راه كيطلعوا لي كومونتير باش يطلعوا عندي سكيفي. دونك اللي عنده شي سؤال يصيفطوا ليا، وحاولوا بيان سور تبارطاجيو. راه اليوم البارح كنا 70 واحد اللي كان معنا في لو لايف، دونك اليوم نوصلوا 100 باش تكون 100 واحد 100 حسنه، والحسنه بعشر امثالها. راه هاد الكورونا ما عرفناش غتجيب، ايوا نديو بعدا الحسنات ياك. تحيه للسي بلوك. الوغ الا كان شي سؤال في هاد لابارتي قبل ما ندوزو لابارتي فوتوفولتايك. الوغ دونك عبد الواحد حداد pour l'inclinaison se fait selon. قلنا لانكلينيزون اخويا على حساب لا لاتيتود دو ليو، يعني على حساب خط العرض فين كاين. بالنسبه للمغرب احنا ما بين تقريبا شي 26 وشي 36، وهو كيقول لك بلوز او موان 5 دوغري دو لا لاتيتود دو ليو، يعني الا كنتي في هاد الانترفال ديال بلوز او موان. قلنا لانكلينيزون اخويا على حساب لاتيتود دو ليو، يعني على حساب خط العرض كما قلت. لانكلينيزون على حساب خط العرض ديال هذيك البلاصه فين كاين. دونك بلوز او موان 5 دوغري، يعني الا كنت في المغرب راه انت في هاد لي زونفيرون ديال 30 دوغري. داكشي علاش اون جينيرال عندك لي انستالاسيون لي بريفو تخدم العام كامل، دونك الا درتي ليها 30 راه مزيان. ولكن الا عندك واحد الانستالاسيون ديال البومباج دو لو مثلا اللي بغيتي ان تعطيك بزاف ديال الماء كثر في الصيف، من الاحسن انك دير لها 20 ولا 15. ولا عندك عاوتاني انستالاسيون ديال الشوفاج لا برودكسيون ديال لا شالور اون جينيرال هذيك غادي تحتاجها في ليفير، دونك من الاحسن انك دير 40 ولا 50 دوغري. داكشي اون جينيرال اللي كنديرو في لي شوفو سولير. داكوغ. بالنسبه فوالا دونك تحية السي جواد. الله يحفظك السي دريس، شكري. Alors donc ندوزو une autre partie. بيان سور هاد لا بارتي حتى هي داخله في لو جيزمون سولير. اون جينيرال كيكون عندنا ان بروبليم ديال لومبراج، وبزاف ديال لي زانستالاتور كيسولو كيطرحوا ديما لا كيستيون اشنو هي المسافه اللي خص تكون ما بيني وما بين واحد لوبستاكل باش ما يديرش ليا لومبراج على الانستالاسيون ديالي.
مثلا الا عندنا في هذا ليكزومبل الا عندنا جوج ديال لي بانو واحد مورا واحد، دونك كيولي عندنا لو ريسك ان هاد لا بارتي الا كانت صغيره دير لينا لومبراج على واحد لا بارتي من لو بانو ديالنا. دونك داكشي علاش كنديرو واحد لا بريفيزيون، كنديرو ان كالكول باش نعرفو لا لونغور ماكسيمال ديال الظل ديال هذاك لوبستاكل ديالنا قبل ما يوصل، بيان سور قبل ما نديرو لانستالاسيون ديالنا. دونك كنحسبو بهاد لا فورمول. نقدر نكون في اين وقيته في العام اللي غادي يكون فيه هاد لومبراج، لا لونغور ديال هاد لومبراج غتوصل لو ماكس. Fluid énergie, est-ce que l'inclinaison il dépend aussi des types de panneaux utilisés. La partie du gisement solaire ou ce qui est inclinaison, orientation ne dépend pas de la technologie. En fin de compte, peu importe la technologie, capter le maximum de l'énergie. D'accord. يعني soit يكون عندك le monocristallin ou le polycristallin ou l'amorphe, ça reste la même chose. En fin de compte, capter le maximum des photons. يعني ما كاينش فرق زعما au niveau de la technologie الا كنهضروا على لانكلينيزون بحال اخويا. الا كنتي كتهضر على واحد لا جينيراسيون جديده ديال لي بانو فوتوفولتايك لي ا كونسونطراسيون لي سي بي في. هاد لي سي بي في حيت كنخدموا بلا كونسونطراسيون، كنخدموا بلو غايونمون ديريكت، ماشي بحال لي بانو تراديسيونيل اللي كنخدموا بالغايونمون جلوبال. مي هاد لي سي بي في كنخدموا بالديريكت، وهادو كيكونوا ديما مع ان سويفر، دونك ما غاديش تخدموا بوحدو. سكيفي ديما هو كيتبع الشمس، يعني ميم لانكلينيزون و لورينتاسيون راه كيكونوا فاريابل وعلى حساب لا بوزيسيون دو سولير. الوغ دونك كيفاش كنحسبوها بهاد لا فورمول. كيفاش غنحسبوا هاد لا ديستانس اونتر اكس اللي كنسميوه اونتر اكس. الا عندنا جوج ديال لي بانو واحد مورا واحد، دونك شنو كتساوي اش اللي هي الديمونسيون ديال الكابتور، يعني لي بانو ديالك شحال فيهم في الديامتر، و سي الالفا دونك هي هادي الديامتر ديال لي كابتور يعني لا بارتي، و الفا هي لا هوتور مينيمال دو سولاي. هذه هي لو كان لي ديفافورابل اللي غيكون عندكم في ليفر. يعني بحال الا هنا كنحاولوا نحسبوا لا لونغور ماكسيمال ديال لومبراج ديال هذوك لوبستاكل اللي عندنا. داكوغ. et après bêta هي l'inclinaison ديال لو بانو ديالكم شحال دايرين، و d'autres. Voilà, donc هادو هما لي بارامتر اللي خصكم تحسبوا. الا خدينا مثلا واحد ليكزامبل، الا خدينا مثلا واحد البانو اللي فيه 1,2 في لا هوتور، في الديمونسيون ديالو ولا في لا لارجور ديالو، وخدينا لانكليزون ديالنا 35، دونك لا ديستانس اونتر اكس غتكون عندنا دي بلس بي، يعني تقريبا 3,38 متر، يعني خصنا نبعدو عليه ب 3 متر و40 تقريبا. هذا الا عندنا جوج ديال لي بانو. مثلا نفترضوا الا عندنا هنا واحد الحيط، شنو غيتبدل في هاد لا فورمول؟ يعني نديرو حيط هنا ولا شجره وعليها بواحد اش هي لا هوتور ديال هذاك لوبستاكل. شنو غيتبدل في هاد لا فورمول؟ الى عندكم شي فكره؟ نعاود لا ريبونس بالنسبه للناس اللي ما سمعوهاش. قلنا
هاد لا فورمول اللي عندكم في هاد الديابو كتحسب لكم لا ديستانس اونتر اكس. الا عندك جوج ديال لي بانو واحد مورا واحد، دابا الا عندنا واحد الشجره ولا واحد الحيط، شحال غادي، كيفاش غادي تولي هاد لا فورمول بعدا، وشحال نعطيو لهاد الشجره، نعطيوها مثلا 2 متر، نعطيوها 2 متر. دونك شحال خصنا نبعدو من هاد الشجره باش ما يكونش عندنا لومبراج في الانستالاسيون ديالنا. دونك الله يعطيكم الصحة بور لو بارطاج. بعدا راه عندي 18 بارطاج هنا، الله يعطيكم الصحة. راه تقريبا وصلنا 93، ولكن راه خصنا نوصلو 100 باش يجيني النعاس. دونك حاولوا تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم باش نوصلوا للماكسيموم. هيا هنا وصلنا 100، الله يعطيكم الصحة، ميرسي بوكو. الوغ نعاود لا كيستيون. دونك هنا هاد لا بارتي كنشوفو شحال نبعدو من لو بانو، من واحد لوبستاكل. الى عندنا انستالاسيون شحال خصنا نبعدو باش ما يكونش عندنا لومبراج على الانستالاسيون ديالنا. اشنو غيتبدل في هاد لا فورمول؟ يعني الى عندنا اش ايوب قال لك 2 سور طونجون ديال 16 اكزاكتومون خويا. فوالا، حيت لو كوسينوس ديال بيتا غادي تولي عندنا سيمبلومون غتولي عندنا 90 بي سور 2 ياك. دونك الكوسينوس ديال بي سور 2 هي 0، والسينوس ديال بي سور 2 هي 1. يعني غتولي عندنا لا فورمول هي اش سور، غتولي عندنا لا فورمول هي هاد اش غتساوي، دونك هاد اش، دونك هادي غتساوي 0 وهادي غتساوي 1. دونك غتولي عندنا لا فورمول هي اش سور لا طونجونت ديال الفا. داكوغ. بيان سور هاد اللي غيولي فاريابل عندنا هاد الفا اللي هي لا هوتور مينيمال دو سوليي. لا هوتور مينيمال دو سوليي على حسب البلاصه نتا فين كاين خصك تقلب عليها. جينيرال انا خدمتي بسي دونك كتعطيك شي فالور، ولكن جو كخوا غتكون كثر في المغرب، كتكون زايده شويه لي زونفيرون ديال 20. دونك كتاخدها على حسب البلاصه نتا فين كاين، تحسب لا ديستانس اللي خصك تبعد من هذاك لوبستاكل باش ما يكونش عندك اومبراج. شحال دوغري المناطق اللي قريبه للبحر؟ شحال دوغري المناطق اللي قريبه للبحر؟ واخويا ما عندهاش علاقه بالنسبه للانكلينيزون، ما عندهاش علاقه واش قريب ولا بعيد على البحر، ما عندها علاقه بلا لاتيتود اللي عندك، البلاصه نتا فين كاين على حسب خطوط العرض. يعني بحال واحد في العيون مثلا حدا البحر ماشي بحال شي واحد في طنجة حدا البحر. داكوغ. هنا لا لاتيتود راه غادي تبدل. فوالا دونك اللي خصكم تردوا ليه البال الاخوان ان اشاك فوا فاش غتبغيو ديروا تحطوا هنا انستالاسيون فوتوفولتيك حاولوا تبعدوا لو ماكسيموم بوسيبل من لي زومبراج اللي غيكونوا من الاست ولا الويست ولا سورتو من لو سود. اللي الا كنت عندك الانستالاسيون ديالك اورينتي سود خصك ديما انك تحاول تبعد من لي زومبراج، سينو ليفي ديال لومبراج راه كيكون كبير بزاف، اي سورتو على لي بانو سولير مونو لو بوليكريستالين اللي فيهم دي بليزيور سيلول اون سيري.
يعني اون فوا كيكون عندك لومبراج غير في سيلول وحده، راه غراس لي ديود باي باس اللي كيحميو لو بانو ديالنا، راه كي كيحيدوا لك تقريبا 33% من لا بويسونس اللي كيعطيك لو بانو ديالك. دونك من الاحسن انك تحاول ديما تبعد من لومبراج. يعني الا عندك واحد البلاصه اللي فيها بزاف ديال لي بانو، واحد البانو هذيك لاشين ديالك فيها لومبراج، من الاحسن انا جو بريفير ان نحيدو كاريمون هذاك لو موديل اللي فيه لومبراج، ونخدمو غير بهذيك لا كونتيتي اللي بقات لنا، وما نخليوهش في لومبراج. بيان سور غيولي غينقص لينا بزاف لو روندمون ديال لو سيستيم ديالنا، كينقص لينا من لا كيدير لينا ان بروبليم ديال لانكومباتيبيليتي ديال لي بانو، وكيوليو عندنا دي بيرت اللي كيتسموا لي بيرت بارميز ماتش، اللي هو بحال الا جمعنا دي بانو اللي ماشي ايدونتيك. Alors, donc, نشوفوا نبداو لا بارتي فوتوفولتايك. ما غاديش نضيع بزاف ديال الوقت في هاد لا بارتي ديال لي جينيراليتي ديال لي سيستيم photovoltaïque. Donc, le photovoltaïque, c'est la production de l'électricité من la lumière, bien sûr. اللي بدات مع مسيو بيكيريل اللي اكتشف لا فوتوكوندكتيفيتي. والمغاربه بيان سور حتى هما بداو الانرجي. غناديهم في التاريخ راه حنا كنقادو القديد والكداس في الطاقه الشمسيه. Alors, pour le principe de fonctionnement, la matière de base des cellules photovoltaïques, ce sont des semi-conducteurs. إلا كنهضروا على تقريبا 98% ولا أكثر ديال لو مارشي مونديال كنهضروا على لو سيليسيوم. لي سيلول à base de silicium اللي فيه 3 technologies اللي فيه le monocristallin, le polycristallin et l'amorphe. Le principe il est simple, donc c'est un semi-conducteur à la base اللي كنجيبوه من الرملة من السيليكات. Voilà, كنديروا ليه déjà pour produire du معناش silicium pur في la nature, donc في des étapes ديال purification باش يكون عندنا du silicium pur. عاد كنديرو الديكوباج، عاد لو دوباج ديال لا سيلول، عاد كنبرودويو لا سيلول فوتوفولتايك ديالنا. دونك ما غاديش نضيع بزاف الوقت في هاد لا بارتي ديال لي في فوتوفولتايك. دونك لي بغى يفهم مزيان لي في فوتوفولتايك يمكن الا دخلتو اليوتيوب راه كاينين فمال ديال لي فيديو اون 3D كيوريكم comment ça marche ou le principe de fonctionnement d'une cellule photovoltaïque. Donc, on a le principe de fonctionnement. Le plus important, comme on a chaque photon, qui a un électron. La cellule photovoltaïque, c'est un générateur de courant. Et l'intensité, le courant, il est proportionnel à les radiations. باش ما كثروا لي فوتون باش ما يكون الكورون اللي كيعطينا مزيان. بالنسبه للتكنولوجي عندنا دونك هاد لي 3 هما اللي
اللي غنهضروا عليهم بزاف في لو مارشي، سي لو مونوكريستال لو بوليكريستال لا مورف. ولا كيستيون اللي كطرح بزاف اللي كيطرحوا بزاف ديال لي زانستالاتور هو كيفاش نفرقوا، سيرتو الناس اللي يلاه بادين كيكون عندهم بروبليم انهم يفرقوا ما بين لي تكنولوجي، ما بين لو بولي كريستانا اي لا مورف. دونك الى عندكم 3 تكنولوجي كيفاش غادي تفرقوا بيناتهم؟ ديجا في لا فابريكاسيون كاين فرق ما بين لو مونو و لو بولي كريستال au niveau de la technologie, au niveau de la fabrication. Donc là شفتوا في هذا لو شيما هذا هو هذه هي لا chaîne de valeur de la production ديال لو سيليسيوم. le silicium aussi ماشي لو سيليسيوم مي من السيليس تاع لو بانو فوتوفولتايك، يعني من الرمله حتى نقادو ان بانو فوتوفولتايك. يعني هما كاع لي زيتاب اللي كنديرو باش نصنعوا ان بانو فوتوفولتايك ولا واحد لا سيلول فوتوفولتايك. ما بين لو مونوكريستالين و لو بوليكريستالين لا ديفيرونس كاينه au niveau ديال لا برودكسيون ديال لو سيليسيوم، يعني في هاد لا بارتي. يعني الا كان عندنا السيليسيوم بواحد البروسيدي ديال لي لونغو اللي كنحطوه في واحد لونغوتيير وكنديروا ليه الريفرويديسمون، كيكون عندنا سو فورم دي بلوك اللي كنقطعوهم بالسياج افيل وكيعطيونا دي وافر اللي هما دي ترونش. هنا كنهضروا على لي سيلول بوليكريستالين، يعني هنا كتعطينا دي سيلول كاري مربعين. شفتوا هنا تكون السيلول عندنا مربعه. ولكن الا كنا كنهضروا على لي مونوكريستالين كنديروا واحد لو بروسيدي اللي سبيسيال اللي كنبرودويو لا ماتير بروميير اللي هي السيليسيوم سو فورم دي سيلندر، وكنديروهم في واحد لو بان ديال السيليسيوم، وكيكون عندنا واحد لو جيرم مونوكريستالين هو اللي كيدور وكيتكريستاليزاو عليه لي زاتوم ديال السيليسيوم، ولكن لي موليكول ولكن بواحد لا فيتاس اللي صغيره بزاف اللي هي تقريبا 100 ملم باغ، يعني بواحد لا فيتاس اللي صغيره بزاف. يعني سي ان سيستيم اللي انرجيفور اللي كيكونسومي بوكو دانرجي. داكشي علاش لي سيلول مونوكريستالين كيكونوا غاليين، حيت لا بروسيدي دو فابريكاسيون ديالهم غالي. وداكشي علاش كتلقاو ديما لي سيلول مونوكريستالين دايرين بحال هاد الشكل اللي شفتوه هنا، ان لي سيلول مقطوعين من الجناب. دونك مقطوعين من الجناب، يعني ديما لي سيلول كتلقاهم دايرين بحال هكا. انا ما كنعرفش نرسم مزيان، الله يعطيني الصحه. هذا ما مربع ما التوزع هذا، دونك غنمشي لهذا ندير ليه هكا. فوالا دونك فوالا لي سيلول مونوكريستالين كيكونوا بحال هكا، يعني ما كيكونوش مربعين، كيكونوا مقطعين من الجناب. ما تديوش على هذا الرسم ياك، كيكونوا مقطعين من الجناب. علاش؟ حيت فاش كيكون عندنا هاد السيلندر، دونك فاش غنقطعوه هو داير بحال هكا. دونك الا قطعناه مربع غيكون عندنا لي شوت ديال لا ماتيير بروميير كثيره. وهنا لا ماتيير بروميير هي اللي غاليه. دونك بحال الا كنقطعوه من برا، يعني بحال هكا. دونك كيولي باينين عندنا هاد الجناب بحال هكا بالنسبه للمونوكريستالين. يعني انا اول حاجه باش نفرقوا ما بين لي دو تكنولوجي هي لا جيومتري ديال لي سيلول. الا لقيتو لي سيلول مربعين راه دو بوليكريستالين، لقيتو لي سيلول مقطعين من الجناب
يعني ماشي مربعين ولكن مقطعين من الجناب. سي دو مونوكريستالين. بيان سور بلا كولور راه يمكن لينا نفرقوا بيان سور ما بين لو مونو و لو بوليكريستالين. الا شفتو هذا اللي الفوق راه سي دو مونوكريستالين، وداك اللي الوسط سي دو بوليكريستالين. الا شفتو في ليماج راه يبانو لكم بزاف ديال لي كريستو. هذا اللي كتلقاوه كحل راه غادي تلقى سي لو لامورف اللي ما فيهش ان ريزو كريستالين، شي حاجه امورف يعني ما كاينش فريمون واحد لو ريزو كريستالين. فلويد énergie renouvelable monocrise installé dans les régions froides et polychaudes bien moyen. Alors هاد la différence بزاف ديال الناس كيقولوها ان لو مونوكريس كومباتي مزيان في البلايص اللي سخان، و لو مونوكريستال مزيان في البلايص اللي باردين، و لو بوليكريستال مزيان ولا البلايص اللي سخان. شكون اللي كيأيد هاد المعلومه وشكون اللي ما متفقش معها؟ دونك لا كيستيون هي امتى واش لا كيستيون هي واش المونوكريستال مزيان غير في البلايص اللي بادرين يعني الي سونسيبل على طومبيراتور، ولا البوليكريستال مزيان في البلايص اللي باردين. متفقين مع هاد القضيه ولا لا؟ السي طالبي والسي بالكو على سلامتكم، حنا سالينا نتوما يلاه فقتو راه تخلصوا الحق. Oui, le multicristallin, oui, c'est polycristallin, oui. Le multicristallin, c'est le multicristallin. بالنسبة لي هاد لي روندمون اللي في لا بريزونطاسيون راه مازال خصني نبدلهم، حيت كاينين دي روندمون دابا اللي مزيانين سور لو مارشي. يعني كاينين لي فابريكون اللي كتلقى دابا اللي واصلين دي بانو ديال 400 واط اللي عندهم واحد الروندمون اللي طالع بزاف. دونك نرجعو على كيستيون ديالنا، واش المونوكريستالين ما خدامش البلايص اللي سخان؟ يعني الا كنت في ورزازات ما خدامش ليا المونوكريستالين، وإلا كنت في كازا اللي بارد خدام ليا المونوكريستالين. واش متفقين مع هاد القضيه ولا ما متفقينش؟ بيان سور اللي قال لنا شي فكره عال ليك جوابك ياك. ما تنساوش تبارطاجيو الاخوان باش يكون الاجر الكثير، باش يكون اللي باش نفرح ما يجينيش الناس ونفيق غدا عاوتاني نبغي ندير شي لايف. اشرف السعداوي قال لك اون جينيرال كريستالين ça veut dire soit le mono soit le polycristallin راه sensible à la température. Les couches minces هما les résistants de la température. D'accord. سي جمال خاصك دير روندمون ديال داك 500 واط. وي اخويا هذا راه قلت لك راه حنا هاد لو طابلو غنبدلو حيت كاينين دو روندمون اللي مزيانين دابا سور لو مارشي. عبد الحكيم النصري تيب دي بومبي قال لك لو تيب دي بون الروندمون ماشي بلا ريزون، يعني بحال فيما حطيتيه ماشي مشكل. المشكل في الصيف الان الاسود كيجر الحراره عكس المونو. الو باش ندوزو هاد الكيستيون، سي فري عندنا بزاف ديال لي زانستالاتور كيقولوا هاد القضيه ان لو مونوكريستالين il est sensible à la température. Même le polycristalline هو sensible à la température. يعني راه ماشي caractéristique مي البوليكريستالين زعما هو راه لي موان ماشي sensible à la température. الا شفتو جبتو كاع لي فيش تكنيك ديال لي بانو كريستالين سواء لو بوليكريستالين مشيتو
واحد البارتي اللي فيها لو كوفيسيون دو تمبيراتور لو كومبورتمون في لا تمبيراتور غتلقاو واحد الكوفيسيون اللي كيتسمى كوفيسيون تمبيراتور طونسيون واحد الكوفيسيون تمبيراتور بويسونس يعني هادو اللي غديروا لهم لا كومباريزون تشوفوا ان واحد فيهم اللي سونسيبل لا تمبيراتور وغالبا ما كتلقاش فرق كبير اكتيفمون غادي تلقى moins 0,33 pour moins 0,3 pour la tension ou moins 0,4 pour la puissance يعني بحال سواء المونو سواء البوليكريستال انا جو كخوا هاد القضيه كيقولوها بزاف لي فورنيسور لي كوميرسيال الناس اللي بغاو غير يبيعوا كيقول لك راه البولي هو اللي مزيان حيت هو البولي هو اللي كيدخل اللي هو البولي حيت الا بغا يجيب لو مونوكريستالا كيطيح ليه غالي حيت الا شريتي بانو واحد ما غادي لك الفرق في لو بري مثلا نفترضوا ان ما بين لو مونو و لو بولي كريستالان كاينه 100 درهم ديال لو بري ديال لا ديفيرونس دو بري ولكن هذاك اللي غي امبورتي غير الا كان كيامبورتي 1000 يعني لا ديفيرونس او نيفو ديال لو بري راه 100,000 درهم 100,000 درهم هذاك السيد راه هو كيربح باغ بياس ديك 1000 فين غيربح يعني هو ديك 1000 درهم كيصرف ديال لا ديفيرونس كيصرفها بدي بانو بولي كريستالان سي بلو رونطابل بالنسبه ليه وهي اللي مطلوبه في السوق حيت هي موان شير بارابور لو مونو كريستالان داكوغ بيان سور فاش غادي تمشي عند شي واحد تبغي تشري بانو لا بلوبار ديال الناس كيمشيو يقلبوا سور انترنيت البانو دو بون كاليتي كيبانوا لهم دي بانو مونو كريستالان ولي كليون كيمشيو يقلبوا على لو مونو كريستالان والناس اللي كيبيعوا لقاو التخريجه كيقول لهم لا راه ما خدامش في المغرب حيت لا طومبيراتور طالعه في الحقيقه ما كاينش فرق بويسك لي في ديال لا طومبيراتور راه بحال كاع في هذا بارمي لو بروبليم ديال هاد لا تكنولوجي كريستالين ان لي في ديال لا طومبيراتور كيكون كبير. Alors, donc, نشوفوا la différence entre les différentes technologies ما بين le mono, le poly ou la morph. قلنا le mono, le cristallin, l'avantage ديالو c'est le rendement حيت le rendement ديالو هو اللي مزيان. Actuellement, il y a sur le marché une nouvelle technologie ديال le monocristallin, c'est le monoperc اللي عنده des rendements اللي مزيان اللي هما دوك لي بانو اللي غادي تلقاوهم كيديروا لهم لا بوبليسيتي اللي واصلين تقريبا شي 500 فولت 450 480 واط دونك هذه تكنولوجي اللي جديده اللي لو روندمون ديالها مزيان. دونك اول حاجه الا كنا غنشريو ان بانو سولير اون جينيرال لي كليون كيسول على لا غارونتي وحنا لي زانستالاتور الله يسمح لينا كنعطيو 25 عام ديال لا غارونتي. الو دونك الا عطى شي واحد لا غارونتي ديال 25 عام في لو موديل اشنو كيقصدوا بها شكون اللي عنده شي فكره يقول لنا اشنو كان لا غارونتي
دونك إلا واحد عطاكم 25 عام ديال لا غارونتي في لا بويسونس، شنو كيقصد بها؟ سي أيوب يضحك، بصح الراحة خويا، بصح الراحة. دونك نعاود لا كيستيون. حيت عندي الكونيكسيون تبارك الله زوينة، دغيا كيبانو عندي لي كومونتير ديالكم، راني حتى كنوصل وجدا يلاه كيبانو لي كومونتير. لا كيستيون هي اشنو كنقصدو بلا غارونتي ديال ان بانو سولير، حيت لا بلوبار ديال لي زانستالاتور كيعطيونا 25 عام ديال لا غارونتي. دونك اشنو كنقصدو بهاد 25 عام ديال لا غارونتي دو بويسون؟ لا غارونتي اللي هي لا غارونتي بويسونس، سي طالبي سي لا دوغي دو في ديال البانو. لا دوغي دو في ديال البانو ماشي لا هذيك غارونتي بويسونس، يعني الا كيقول لك اسيدي الا هادي خصكم تسطروا عليها، الا بقى عندك يعني الا بقى عندك هاد لو بانو 25 عام، راني كنغارونتي ليك مثلا 80% ولا 90% ديال لا بويسونس ديالو. يعني الا كانت فيه 100 واط، الا بقى عندك من هنا ل 25 عام، راه غيولي بانو ديال 90 واط. الا ولا بانو ديال 5 راني غنبدلو ليه. داكوغ، دونك هادشي اللي كتعني، يعني ماشي لا غارونتي ديال البرودوي. ماشي بحال الا شريتي ثلاجه عطاك غارونتي ديال العام، الا فيها شي مشكل كترد عليه. داكوغ، يعني هذيك الغارونتي اللي غيعطيك هاد اللي خصنا نعرفو ان هاد لا غارونتي ماشي لانستالاتور اللي كيعطيها، يعني ماشي اللي كيبيع لك، اللي كيعطيها هو الفابريكون، هو هذاك اللي كيعطيك اللي مقاد البانو، داك اللي صنع البانو هو اللي كيعطيك هاد لا غارونتي بويسونس، ماشي الانستالاتور. حيت الانستالاتور يمكن العام الجاي راه دار فايت وانت شاري 200 بانو، منين غتجيب لا غارونتي؟ دونك راه يجيبها من عند الفابريكون ديال البانو. محمد بوعرفة كنلقاو. محمد قال لك ايش هذا عنده واحد لا كيستيون، نخرجوا شويه على الموضوع ونرجعوا. قال لك لقاو شي مرات البانو واحد بولي والثاني مونو عندهم نفس لي ديمونسيون، مي كتلقى البويسونس تاع البولي كتر من المونو. شي كلمه في هاد القضيه. الا كانت في لا ميم مارك ما غاديش تلقاها، الا كانوا الميم جينيراسيون، يعني يكونوا ديال هذا العام، يعني بالغوندومون اكطويل ما غاديش تلقاها. غالبا غادي تلقاها الا خديتي واحد البانو بولي كريستالين جديد، يعني يلاه شريتي وواحد لو بانو اونسيان جينيراسيون ديال المونو كريستالين. يعني غادي تلقى جينيراسيون قديمه ديال المونو كريستالين، يعني قديم، غتلقى الغوندومون ديالو مثلا 15. ولكن تلقى دابا بهاد لا تكنولوجي اللي وصلنا دابا، لقيتي واحد لو بانو بولي كريستالين اللي عنده الغوندومون 17 باغ اكزومبل. دونك الا لقيتي غتلقى نفس لا سورفاس، ولكن هذاك لو بولي غيكون كثر حيت لو غوندومون ديالو مزيان. يمكن تلقاه ميم الا شريتي شي موفيز كاليتي ديال لو مونو كريستالين، بيان سور الا خديتي شي كاليتي مزيانه في لو بولي كريستالين اللي عندها لو غوندومون مزيان، دونك راه غادي تلقى ديفيرونس.
حيت الا كنقولوا ان المونو كريستال احسن من لو مونو احسن من لو بولي كريستال، كنهضروا على لا سيلول. ولكن في لا فابريكاسيون راه عندك بزاف ديال لي كومبوزونط اللي داخلين في لا فابريكاسيون ديال البانو. يعني البانو كتلقى فيه لو فير، كتلقى فيه تيتلاخ، كتلقى فيه لو في ا ايتيلين اسيتات دو فينيل. دونك يعني لا كاليتي ديال لي كومبوزونط، لا كاليتي ديال السوداج، لا كاليتي ديال الفابريكاسيون ديال لي لامينير، la qualité de la structure, يعني الكاليتي ديال الفابريكاسيون ديال البروسيسوس de fabrication هادشي كامل كيدخل في الروندمون ديال البانو. داكوغ، يعني الا كان شي بانو دو موفيس كاليتي واخا يكون مونوكريستالين، دونك غيكون الروندمون ديالو ناقص. داكشي علاش يمكن تلقى شي بولي كريستالين اللي دو بون كاليتي كتر منه في لو روندمون. والله اعلم. محمد العمراوي concerne la garantie puissance. قلنا 25 عام سي با لا durée de vie، ماشي لا durée de vie، مي سي لا garantie puissance. يعني يمكن البانو على حسب لي كونديسيون انت فين حاطو كنخدم ليك اكثر من 25 عام. بيان سور لو روندمون غادي ينقص، ولكن هاد ال 25 اللي كيعطيك الفابريكون راه كيعطيها لك بيان سور في دي كونديسيون. يعني واخا عطاك 25 عام وعطاك 90%، يعني خصك تريسبكتي لي كونديسيون طومبيراتور، نيتواياج، با مال ديال لي بارامتر اللي خصك تاخذهم اون كونسيديراسيون باش يبقى عندك هاد لو بانو 25 عام بهذيك البونس اللي عندك. ايوب جوج بيس بار 5 بيس بار باغ اكزومبل. وي لي بيس بار هو ان بارامتر اللي يمكن نشوفوه ناخذوه اون كونسيديراسيون في لو شوا ديال لي بارامولير. لي بيس بار هما هادو. هاد لي بيس بار عندهم دي زافونتاج وعندهم دي انكونفينيون. كما كتعرفوا ان لا فاس افون كيكون فيها دي كونيكتور قلنا سو فورم دين غري ميتاليك، داكوغ، بحال واحد الشبكه اللي كتحط بور لو بانو باش ما كانت لا سورفاس ديال هاد لا غري ميتاليك صغيره، باش ما كان اوبتيميزيو لا سورفاس ديال لا سيلول باش يدوز تخلي لينا فين يدوز الضوء لا سيلول ديالنا. يعني هنا عندنا جوج ديال لي كونديسيون اللي خصنا نحطوهم، ان لا سورفاس ديال لا سيلول ديالنا، لا سورفاس اكتيف تكون كبيره باش يدوز لينا ماكسيموم ديال لو رايونمون ديال لي فوتون. وخص باش ما كانت عاوتاني كانوا لي كونتاكت افون شادين سورفاس كبيره في لا سيلول باش ما كينقصوا لينا من لي بيرت باغ افي جول ولا ديرون كومبينيزون انترن، اون كومبينيزون ديال لي فوتون اللي ما يضيعوش لينا. خصو اون فوا اكسيتا خصو يمشي لي كونتاكت افون. يعني هنا هاد لي بيس دونك هاد الجوج هما لي بيس بار. داكوغ. الوغ الى عندنا بزاف ديال لي بيس بار، يعني كنزيدو لومبراج على لا سيلول، داكوغ، حيت باش ما كثرتيهم باش ما كتزيد تغطي على لا سيلول باش ما كيتزيد لومبراج باش ما كتنقص لا سورفاس اكتيف. ولكن الناس كيقول لك كل ما كانوا لي بيس بار كثار باش ما كتزاد لا كاليتي ديال لا سيلول. يعني انا الا لقيت شي سيلول اللي فيها جوج ديال لي بيس بار
راه غادي نعرف انها شي جينيراسيون اللي قديمه هاد لا سيلول، وباش ولا لقيت فيها 3 عاوتاني قديمه. اكتويلمون كاينين حتى 5 بوس بار، وكاينين دي فابريكون اللي وصلوا تقريبا 15 بوس بار، 15 ديال لي بوس بار هادو فيهم 15. علاش ما هاد لي بوس بار باش ما كثروا، باش ما كانت لا سيلول مزيانه؟ شنو هو لافونتاج ديالهم؟ لي بوس بار هما هادو، هاد لي كونيكتور لي كابل اللي كيكون دايز في لا سيلول وكيخرجوا منه هاد لي كابل الصغار. داكوغ، هي هاديك واحد لا سيلول كتلقى فيها لي بوس بار باينين، عاد كتلقى هادوك الخارجين. الله يعطيني الصحة راني رسام زوين، ميبقاش سيلول، نردوها غير كضحك بعدا. انا نشوف نوريكم واحد لا سيلول كوم سا باش يبانو لكم لي بوس بار. سي با واش كنبان انا ولا ما كنبانش. Alors pour la garantie produit qui est donnée fabricant aussi. La garantie produit en général اللي غيبيع لك البرودوي هو اللي كيعطيك هذيك لا غارونتي اون جينيرال. ما عرفتش هادشي مبلوكي عندي، ما عرفتش واش كان كتبان لكم لا سيلول ولا لا. تيبان ليا